سعيا إلى تخفيف العقوبات المفروضة عليها بسبب حربها في أوكرانيا، تمضي روسيا قدما في بناء ممرين جديدين للنقل يربطان آسيا وأوروبا، في الوقت الذي تعطل فيه الاضطرابات في الشرق الأوسط التجارة العالمية. يمكن لشبكات الشحن والسكك الحديدية عبر إيران والممر البحري في القطب الشمالي أن تعزز محور موسكو نحو القوى الآسيوية مثل الصين والهند وبعيدا عن أوروبا. هذا ما جاء في تقرير نشرته وكالة بلومبرغ. الوكالة قالت إن الشبكات أو الممرات الجديدة التي تنوي روسيا المضي في بنائها لديها القدرة على دمج موسكو في قلب التجارة الدولية رغم محاولات واشنطن وحلفائها عزلها. بلومبرغ أوضحت أن هذه الطرق يمكن أن تقلل من أوقات العبور بنسبة 30 إلى 50% مقارنة بقناة السويس وتجنب المشاكل الأمنية التي يعاني منها البحر الأحمر. كما لفتت إلى أن روسيا تستعد لاستثمار أكثر من 25 مليار دولار لتطوير الطريق عبر إيران وتحسين المرافق على طول الخط الساحلي الروسي في القطب الشمالي. إذا أن خط السكك الحديدية المدعوم من روسيا عبر إيران يفتح الطريق إلى آسيا الوسطى بما في ذلك أفغانستان، ويوفر طريقا أقصر إلى أوروبا، وبالتالي تتحرر الأسواق الناشئة من هيمنة الدول المتقدمة. ووفق بلومبرغ يمكن لهذه الشبكات أن تزيد قدرة النقل على طول الطريق بين الشمال والجنوب، والذي يتضمن خط سكة حديدية أطول عبر آسيا الوسطى وبحر القزوين بنسبة 85% إلى 35 مليون طن سنويا بحلول عام 2030. كما سيربط روسيا مع إيران والهند وكذلك مع بقية دول جنوب آسيا والخليج العربي وأفريقيا. فوفق الكرملين سيستمر هذا الطريق في العمل لأنه مقاوم للعقوبات حال تم قطع الطرق الأخرى. رقم قياسي بلغته روسيا من حيث حجم العقوبات الغربية المفروضة عليها مقارنة ببقية الخصوم لتتجاوز إيران وسوريا وكوريا الشمالية. فالدولة التي تعتبر أكبر دول العالم مساحة وثانية أكبر قوة عسكرية تخضع لأكثر من 16 ألف عقوبة، إذ تصدرت واشنطن قائمة الدول الأكثر فرضا للعقوبات ب3585 عقوبة، تليها كندا وسويسرا. أما الاتحاد الأوروبي فقد فرض 1785 عقوبة. ورغم حجم العقوبات الغربية لا يزال الاقتصاد الروسي يحقق نموا، حيث نما الناتج المحلي الإجمالي العام الماضي بنحو 3%، وذلك بعد الانكماش بنحو 2.1% عام 2022 وفق صندوق النقد الدولي. ورغم انكماش اقتصاد روسيا في البداية إلا أن البلاد تعافت، ويتوقع أن ينمو اقتصادها بنسبة 2.6% هذا العام، مع تراجع قيمة العملة 12% أمام الدولار وفق بلومبرغ، التي أشارت إلى أن قيمته وصلت إلى 94 روبل مقابل الدولار الواحد. البنك المركزي الروسي أعلن تراجع الاحتياطي من النقد الأجنبي 62 مليارا و800 مليون دولار بعد عامين من الحرب، حيث كان يبلغ 643 مليارا و200 مليون دولار في 18 من فبراير عام 2022. كما أشار البنك المركزي الروسي إلى أن الصادرات انخفضت بمقدار 169 مليار دولار لتصل إلى 423 مليار دولار، في وقت ارتفعت الواردات إلى 304 مليارات دولار.